عليكم بنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة ان شاء الله يا ربي. تنساوش تصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. شوفوا اليوم عندي حلوة الليمون. انا باش ما نطولش الفيديو بديت سكرفشت قارص، ها هو انا نحب القارص، درت زوج حبات كبار، وعندي كاس زيت، زوج ملاعق زبدة، شكاره la levure، وحده flan vanille. تحبوا ديروا تاع نواره ديروا نوعية تاع نواره، 3 حبات بيض، عندي هنا 3 ملاعق سكر رطب، ها هو عندي vanille، وعندي قرصة الملح. بسم الله نبداو الطريقة. انا ما حبيتش ندير بال batteur، درت غير بال fouet. بسم الله نديروا البيض اول حاجة. اللي تحب دير زوج حبات دير، انا درت بالعاني 3، انا درت 3 باش تكون كمية كبيرة شوية. ما احنا في الدار يحبوا حلوة الليمون. عندنا كاس تاع الشاي او لاتاي، زيت، وعندنا زوج ملاعق زبدة. قبل المقادير صفرة كشغل، بعد كي تخلط بالفرينه تولي، وهذه حنا نرمدها بالسكر، وكاين اللي يحب يديرلها سكر glacé، لا اسمه طليه، عفوا طليه. انتي واش عندك في الدار؟ ما تنساوش قرصة تاع الملح، vanille باش تجي مع